شفته بعيني كابوس كابوس. أكيد أنا نايم ما قمتش. البرد في جسمي ساكن مرضيش يغور. ليلة عجيبة ليلة عجيبة شامم فيها الدم والنار. حاسس بلسعة نار في جسمي. البرد راح ما بقيتش حاسس بالسقعة. أنا وقعت ولا حقوم تاني؟ أبو هيبة اتخان. طول عمري بخاف من الخيانة. يعني انت شفته بعينك؟ متأكد؟ 100,000 جنيه لي والباقي للرجال. ابو هبه مات! ابو هبه مات! كيان! سند! ابو هبه مات يا سند! ابو هبه مات يا سند! شفت انا! ابو هبه مات! دي آخر نفس ولا لساك حتشقى؟ اقفل المخازن كلها وشدد الحرس على البيوت. من النهار ده الدار هيسبح البلاد بالدم. الحمد لله انه لابس قميص وقد الرصاص وعمره واعي. ما حملش يا حكم، تصبر شوية. عاوز تولسني وانا عايش ما مدش؟ هتسيبني لمين يا عمي؟ انا ماليش غيرك. ده انت فرشتنا وغطاني. بتنوح زي النسوان. شد نفسك، بلاش شغل الحريم. ايوه الخبر صحيح، الدم مغرق الدنيا. انت تعمل ايه؟ الو. لسه بدري يا ماهر، كانك ما تعلمتش. طياري طياره طبيه ميت. فيك الخير يا إيمان، والله ما عملهاش أخوي. ده ماهر. رد يا بنت. ألو أي ماهر؟ أبويا ماله؟ ماله جوز يا ماهر؟ طيب طيب أنا جاي. في إيه يا ماما؟ الحق يا أمين، ضخوا قلبي، ضخوا مدسور. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إذا أراد الله شيئا كان. يا صباح هتكسر البيت كله. ده لسه ما لبستش يا سيد، اخويا بيموت. سليم ان شاء الله، انا هدعيله من هنا. شايف ابوك يا كريم حتى في دي عاوز يهرب. لا يهرب ولا حاجه، لازم اصهر في الغيط وافتح الشامي. يا سيد بقول لك اخويا بيموت، تقول لي هتفتح الشامي؟ لازم تجي معاك. محدش هياخد باله من غياب سيد. ربنا معاه. يلا يا كريم.
كبير بس يجي معاي، اخويا ما يحبش الحزن. انا اتصلت باحمد وقال انه هيحصلنا على المطار. هم يا كريمه، عاوزين نلحق الطياره جايه. فاكرة السيرك؟ طبعا فاكرة. انت ناسي انك جبتني هنا اول ما اتجوزنا؟ طبعا مش ناسي، بس انا بحب السيرك اوي. طلقني يا كيم. نعم بقول لك طلقني. انت مش خلاص خدت كل اللي انت عايزه؟ خدتني طفل، خطفتني من الدنيا كلها، وانا حبيتك، ولما وعيت على الدنيا لقيتك جدعون مش كيم. كل الناس العالم كله بيحب كيم. حاول تفهم بقى، انا ما بقيتش احبك، طلقني النهارده بالذات. مفيش حد في الدنيا هيضايقني النهارده. يمكن النهارده مبسوط. النهارده مات ابن الحسب والنسب. ماتت الشجره المجدره في الارض. ابو هيبه مات. وفين؟ مستاهل. اللي بيتفشخر. كين مبسوط. كين مبسوط. مفيش حد هيقدر يزعله. فاكر أول مرة شفتك فيها؟ دوختني. نسيت الدنيا كلها. وسبت كل حاجة علشانك. يا ريتني ما كنت شفتك ولا عرفتك. وصلتني لمرحلة ان انا ما بقتش عارفة الصح من الغلط. طلقني يا كيم، طلقني يا تقتلني. صعب عليك يكون اخر صبرك الندل ياخد عصايتك ويرقص على قبر بعد الشر يا غنيمه. إيه؟ مين جابكم هنا؟ اخوي ما مستحملش، ربنا يكتب له الراحه. ربنا يستر. مات؟ لا لا، بس جواه رصاص كتير، ربنا يسلم ويرحمه يا رب. شكرا. أبو هبة بيه جاي في الطريق من المستشفى فين؟ خلصوا الإجراءات وجهزوا الطيارة. تمام. يا حكم. يا رب. يا بر يا خوي. أوه أوه، قولي من عند. ماما. بس يا واد، أبوك لسه ما سافرش، قدامه نص ساعة. ما أنت لو بتروح من بدري كان زماننا بقينا هنا من زمان. بقول لك يلا يا حمزة، يلا يا حمزة. حضرتك يا بيه بنفسك هنا؟ أنا خلصت كل الإجراءات الخاصة بسفر أبو هيبة لألمانيا. لا، جوزي ما هيتحركش من هنا إلا ورجلي على رجله. اسكت يا ست، أنا أخوه وأولى بيه. لو سمحتوا. طب حضرتك سؤال واحد بس. لو سمحتوا سؤال واحد. طيب أهو
يلا بدي خليها نلحقوهم. مستر يا رب. انت هتفضل هنا تكمل شغل ابو هيبه في غيابه، دي اوامره. اللي هيسافر ام امينه وصفاء. فين حمزه؟ حاتم بيه، حاتم بيه بعد اذن حضرتك سؤال لو سمحت. حاتم بيه بعد اذنك سؤال لو سمحت. بعد اذن حضرتك حاجه بسيطه بعد اذنك. واحد حاتم الوريث الشرعي والمسؤول عن إدارة المؤسسات بعد غياب رجل الأعمال منصور أبو هيبة، تقدر تقول لنا دلوقتي مين المسؤول وراء قتل أبو هيبة؟ هل هي المافيا العالمية كما تقول الأخبار العالمية؟ مؤسسات أبو هيبة جايمة وحتبشر أعمالها، لكن اللي حصل لأخوي بيد الغدر النهارده ما حيعديش بالساهل، وكل واحد عارف نفسه. يعني انت عارف مين اللي ورا قتل ابو هيبه؟ لو سمحت عمي في حاله خطر، مش وقت تصريحات دلوقتي. ايه يا حاتم بيه؟ خبر عاجل، حالة من الارتباك في البورصة المصرية والعربية وكذلك العالمية. بعد تأكد خبر اختيار رجل الاقتصاد المصري المعروف منصور أبو هيبة، تأثرت مؤشرات البورصة المصرية بشكل واضح، وظهر ذلك التأثير على تداول أسهم البيع والشراء. ويرجع الخبراء العالميين في أمور الاقتصاد والبورصة أن السبب يكمن في حادثة اغتيال رجل الأعمال المصري منصور أبو هيبة. قلبك في عينيك يا غنيمة، عارفك ملهوفة. لو تقدر يا أم أمينة، لو تقدر تقوميني وتطلعيني من هنا. صدقت يا أم البنات، جوزك حيقوم منها زي زمان. جسمي اتعود على الميلة. تعال يا واد احضن جدك، كان نفسي يا حمزة تبقى ولدي مش حفيدي. We have to